مرحبا بكم يا الحباب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو ان شاء الله في امان الله dans une nouvelle vidéo اللي ان شاء الله يا ربي تعجبكم وتنال الاعجاب نتاعكم. بصح ما تنساوش باش ديروا جيم، ما تنساوش دو فوز ابوني، ما تنساوش دو فيغ دي بارطاج، وما تنساوش باش ديروا لي كومونتير على جال هادو. سي تري امبورطون. لو كان ما كاش كاع هادو مستحيل واحد ينجم يتقدم، ومستحيل باش نجم نفرحكم ونجوز وقتي معاكم. راه هاد لي فيديو يا البنات راهم فيهم التعب بزاف، ماشي حاجه سهله، ماشي حاجه سهله، متعوبه سورتو كي تكون واحد عنده يد وحده وكامل هنا ولهي، وراكم تعرفوا فيها مصاريف وفيها كلش. دونك ماذا بكم يا البنات دعموني وديروا دي جيم وديروا دي كومونتير اجدد. نقولكم مرحبا بكم، سورتو هادو اللي دخلوا جدد. سهيله اللي راهي دير لي في لي كومونتير، ميرسي بوكو سهيله. فوالا دونك هادو اللي دخلوا جدد نقولوا مرحبا بكم، والقدام جو فو ريميرسي. نقولكم صحيتو بالبزاف على لي كومونتير تاعكم اللي راهم يفرحوا وهما اللي راهم يعطوني في لي زونكوراجمون. بون البنات، حبيت ندير هكذا مقدمه قبل ما ندخلوا ديريكتومون في لا فيديو. المقدمه هذه تاعي هي وشنو البنات او الحباب، باسكو كاين حباب كاين بنات كاين راكم عارفين لاشين يدخلوا فيها بزاف الناس. حبيت نقول لكم برك باللي هاد لاشين ماهيش متخصصه في الوصفات، ماهيش يعني جوست تاع لا كويزين الطياب نو. هاد لاشين هادو يا البنات راهي فيها بزاف متنوعه بالبزاف، اني تري فاريي. انا نهار اللي حليت لاشين ما حليتهاش سبيسيالمون الطياب، حليتها باسكو راهم شوفوا لي زونسيان فيديو هذوك الاولين اللي راهم عندهم 4 شهور. هذا ما كان عندي غير 4 شهور برك ملي حليت هاد لاشين الاولين. كاع هذوك لي فيديو الاولين راكم تصيبوا فيهم التحواس، راكم تصيبوا فيهم الغنى، راكم تصيبوا فيهم الضحك، راهم يا كاين دي بتي فيديو هذوك راني ندير فيهم غير شويه تاع استرخاء. سي دي فيديو دو pour se déstresser كامل، سورتو كي رانا مع الفيروس وكاع. دونك راهي متنوعه بالبزاف، وان شاء الله مازال كاين الخير لقدام، مازال كاين انكور دوطر فيديو. ان شاء الله يا ربي يفتحوا لنا لي فرونتيير في اقرب وقت. راني نديكم للبلدان ونحوس بكم ونوري لكم دي زوندوا اللي ما شفتوهمش وعمركم ما رحتوا ليهم. ان شاء الله يا ربي يوفقنا. حبيت انك نزيد حاجه واحده اخرى، يعني نصائح البنات باش ما يقنطوش من رحمه ربي. جامي واحد يقنط من رحمه ربي ولا يقول خلاص ولا يقول انا سايي ما فيالي فيني ما نقدرش باسكو صرالي مشكل، باسكو صرالي بروبليم، باسكو نو. بالكو على روحكم، ما تدخلوش هذه الفكره في رسالكم. جامي خليو الايمان في قلبكم كبير، خليو اتكلوا على ربي سبحانه. من غير ربي ما كان حتى واحد. ما تشتكيوش للعبد باسكو العبد راهو فضيحه. تشتكوا للعبد، العبد راهو يضحك عليكم، ماوش رايح يدير لكم حتى حاجه. من غير يماك وباباك، قال لك من غير يما وبابا باقي تاع الناس كامل كذابه. دونك ديروا الايمان في قلبكم وامنوا بربي سبحانه. و سي vous avez des projets لازم ديروهم، ما تخافوش، وربي معاكم ومعنا. انا برك ثانيك نزيد ثانيك نولي لهاد لاشين هذه البنات. انا لاشين هذه ما نكذبش عليكم ندمت كي ما بديتهاش هذا شحال، باسكو ذكرتكم قيله في لانسيان فيديو انا راني داخله في الانترنت من 2009 depuis 2009 وانا في لي ريزو سوسيو. مي عمري ما جاتني الفكره
باش ندخل ندير اون شين يوتيوب. جاتني هكذايا بصدفه، فريمون بصدفه، مع لو كونفينمون هدايا وكامل، وبقيت وحدي باسكو راجلي راح باسكو راجلي ماشي عايش هنا، عايش في الخارج، دونك يريزيد اونتر لاجيري لا فرانس، وانا ثانيك معاه. quand on a été confiné هو bon انا درت له un rapatriement يعني urgent, c'était très urgent باش يروح parce qu'il avait besoin de beaucoup de choses، كتن حياته ليه ومصروفه ليه ودار وكلش، دونك درت له un rapatriement très urgent. يتسمى كي راح le mois de juin، il est parti le 22 juin، bon en tout cas حاصل تما. Quand il est parti le 22 juin، بقيت غير انا وبنتي، on était confinés، ما كانش كاين ليكول، كان الكوفرو، يعني on était dans un stress. انا سورتو انا ما نكذبش عليكم، جيتي تري ستريسي، ما كنتش موالفه نبقى هكذا محبوسه في الدار وكامل. دونك اون ا بونسي، جي بونسي بوفير سيت شان، مي ندمت ما نكذبش عليكم، باسكو كانوا كاينين بزاف الحاجات اللي كنت رايحه نوريهم لكم، اللي جست عليهم مالوغوزمون فاتوا. كانوا يامات صعاب بزاف، انا جست في مرحله صعيبه بالبزاف. كنت ماذا بيا نقسم لكم حياتي معاها في العشان، مي مالوغوزمون جافي با اون شان. مي ان شاء الله نتقاسموا هاد اليامات اللي راهم جايين، ان شاء الله نقسم معكم كامل لي زيتاب تاع سوا حياتي، سوا حياة بنتي، سوا حياة راجلي، سوا نقسموا كلش. هذا هو يوتيوب. وباش بوفغيغ اون شان يوتيوب il faut être vraiment capable، ما نكذبش عليكم صعيبه بالبزاف. مرات نرضي وكاين ناس نرضيوهم يعني تعجبهم، كاين ناس لا سا ديبون دي غو. بون انا يا الحمد لله دوبوي بهذه 4 شهور ملي راهي مفتوحه لاشين، راني لحقت presque les 3000 abonnés. Voilà, donc c'est déjà pas mal. ان شاء الله يا ربي نتواصلوا ونوصلوا ان شاء الله دي ميساج، ونوصلوا ان شاء الله المعارف نتاعنا، واش نعرف واش نقدر ان شاء الله نقسمها معكم. هذا هو. نصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونقول لكم بسم الله يا ربي، نوري لكم المشتريات نتاعي اللي شريتهم هاد اليامات باش نديروا ان شاء الله العام الامازيغي الجديد اللي راه دخل علينا ان شاء الله بعد يومين بالصحه والهنا. فوالا، حبيت برك نقسم معكم هكذا حاجات صغار، ودرت ثاني مشتريات تاع الشهر باش نقول لكم بلي انا نقضي في الشهر، جو في با دي كورس كوم سا tous les jours. ندير القضيه نتاعي نقضيه في الشهر ونريح، ابخي تبقى لي حاجات هكذاك صغار خفاف وكاع نروح نجيبهم. فوالا، نبداو على بركه الله. ان شاء الله ما نكونش قلقتكم بالهضره نتاعي، باسكو ما نقدروش نديرو دي فيديو sans faire passer des messages. C'est très important de faire passer des messages. وثاني كنزيد اونكور نقول لكم سمحوني على واحد الحاجه، باسكو راني نشوف راكم تكتبوا لي بالعربيه، دونك فوالا تسمحوا لي على اللي ما نقدرش نرجع لكم بالكتابه تاع العربيه. فوالا هذا مكان. دونك البنات نوري لكم المشتريات نتاع اليوم اللي رايحين ان شاء الله نقدموهم في العام الجديد تاع الامازيغي، وان شاء الله يعجبوكم، وبيان سور الا شفتوهم عجبوكم تشريوهم ان شاء الله، نقسموهم كاع كيف بسم الله. دونك شوفوا جي فوالا انا شريت هاد لي كوب هاد لي فير اون بلو، فريمون عجبوني. نبداو بسم الله. فوالا فريمون عجبوني بزاف. شريت كيما هادو 4. لو بري تاعهم البنات ماشي غالي، راهو 3 كيما هادو 4 راهم ب 80,000. فوالا شوفوا شابين بالبزاف، فريمون بريزونطابل.
يعني ما عندنا واش نقولوا فيهم. on les appelle هادو c'est des verres à flûte. هادو c'est des verres كتب فيهم هادي on les appelle. شوفوا شحال فريمون شابين. فوالا باش نديرو تينتين. Voilà, on fait, on fait des tintines. J'adore, c'est vrai. Attention, c'est fragile. حنا باش نعرفوا بلي سي دو كريستال لازم تجوزي هكذا تشمخي شويه صباح كذا وتدوري على هذايا ويدير واحد ان بروي نعرفوا سي دو كريستال. مي مالوغوزمون هادو سي با دو كريستال. فوالا هادو هما ربعه يديروا 80,000 بين ربعه. فريمون شابين عجبوني بالبزاف. اللي راهم في البلاد اللي راني ساكنه فيها تقدروا تصيبوهم في الحانوت تاع راحو. ما نذكرش اكزاكتومون لا فيل. فوالا البنات كانوا خاصيني بزاف لي سيت دو تابل. فوالا شريت ربعه مي ما شريتهمش كاع اونصومبل. درت ان باناشي. Voilà. Mais malheureusement هادو صبت غير زوج كيما هادو. كنت حابه نصيب اون اوتر كولور مي ما كانش عندهم. فوالا سي دي سيت دو تابل. البنات ماشي غاليين. انا هادو كامل راني نحضر فيهم للعام الجديد ان شاء الله يدخل علينا بالسعاده وربح علينا وعليكم. كما اليوم راه رزقني ربي ان شاء الله نتوما ثاني يرزقكم ربي سبحانه. الرزق على ربي ماشي على العبد. فوالا هاهم ليك. دونك جي اشتي 3 سيت دو تابل بزاف شابين. فوالا ومام هكذا نقدروا نمسحوهم فاسيلمون. مام هكذا جوست هكذا بكاشيطه فاسيل بالخف يخرجوا فريمون شابين. راهم 20,000 للواحد. لا فيديو رايحه تكون شويه طويله البنات. و شريت هاد لاطوال سيغي هذه عجبتني. هاد لا كولور نتاعها ماشي هذيك لا كولور اللي شوفوا كيما راهي عندي انا تاعي. هاد لي كولور هادو ما نحبهمش بزاف. دونك فوالا ست هاد لا كولور تري ديسكريت دون لو غري. فريمون ميم لي موتيف تاعها شابين بالبزاف. شريتها 30,000 للمتر. راهي هنايا جا اشتي 2 متر. شريت 2 مترات باسكو عندي طابله اللي فيها 6 كراسه. ان شاء الله تعجبكم البنات. ثانيك عجبوني بزاف هادو. دونك كالكو فوا او ليو داشتي ان سيرفيس كومبلي وكامل يستقام شويه غالي. الوغ واحد يشري غير هكذا غير بالعقل دي زاسيت كيما هادو وتنجموا ديروا ان سيرفيس ا تابل ولا دو تابل avec très peu d'argent. شوفوا هادو راهم يديروا 18,000. ها مازال مكتوب الاخر تاعهم. دونك هذا لو بلا هذا سي لو بلا راه يدير 18,000. باغ كونطخ هذا لو كرو هذا راه يدير 16,000. دونك انا واش درت شريتهم هكذا اونصومبل باش يديروا لي يخرجوا لي هكذايا. مي ما حبيتش نشريهم كاع دو لا ميم كولور. دونك خلطت شويه لي كولور باش يجيوني باسكو راهم تري توندونس. دركا باش تحطوا اون تابل لازم لكم تكون افيك بليزيور كولور. كيما واسمو احمد جباري اللي قال لي الطابله تاعك راهي كي بيكاسو. يا وراك يا بيكاسو. بيكاسو يا مسيو احمد جباري. بيكاسو شكون يوصلوا. ميرسي دو مافوار عطيتني القيمه تاع بيكاسو. دونك فوالا جي اشتي هكذا واحد اخر ما حبيتش نشريهم اونصومبل. لا سي تري جولي جي بيان ايمي. وما تنساوش بنات راه دخل علينا سيدنا رمضان. دونك نوجدوا له غير بالعقل. فوالا وهاد المشتريات البنات انا ما شريتهمش بالشهريه نتاعي. كنت نخبي غير بالعقل باش قدرت نعمر بالعقل. باغ كونطخ هاد لو بلو هذا فريمون ايلي تري بو. شوفوا هنايا 18,000 كان هنا 18,000 مي ils les ont soldés à 12,000. دونك راه هذا واحد وحده راه 12,000 وهذا راه 16,000.
سي ان بو شير بور اون اسيت، مي كي نشوفوا هكذا لي موتيف تاعها وكمان يفكرونا في زمان لي زاسيت تاع بكري بكري بكري. كانوا هكذايا، سيتي فريمون بو. سا سيتي او طون دو لا فرانس. كانوا لي فرونسي هما يديروا هاد لو موتيف هذايا، وراهم هنايا راهم عاودوا لنا. دونك يفو فيغ، لازم ما نديروش كاع لي زاسيت كيف باش تخرج لنا طابله مشبحه وشابه. فوالا ان شاء الله يكونوا عجبوكم. فوالا او عجبوني هادو بزاف. شوفوا هنايا تاع لي سي دي هاد لي مول، هادو لي مولا غاتو. شوفوا يفون 19000 فريمون. شوفوا شحال شابين، عجبوني ميم لي كولور، ميم لا فورم تاعهم. دونك سورتو بور لي غاتو سيك، كو سو سوا نديروهم دركا او كي راه جاي العيد ان شاء الله. برك ربي يرفع علينا هذا المرض هذا اللي راهو عيانا بالبزاف. سي ترو والله، سي ترو. ان شاء الله ربي يرفع علينا، قولوا امين. فوالا هادو هما المشتريات نتاع الدار. باغ كونطخ البنات كما قلت لكم المشتريات نتاع الشهر نروحو فيت في باش ما نطولوش. دونك فوالا انا شريت هاد لو كويسون، هاد لو بابي كويسون هذايا بوغ باش نديرو في كامل تعرفوه. فوالا اللي نديروه في داخل باش نديرو في الفوق. فوالا شريت زوج هادو يشدوا لي بزاف. دونك كل واحد راه فيه 5 متر. فوالا شريت ثاني بيان سور لو بابي دالومنيوم. نروحو غير بالعقل باش نوصلو. هنايا هذا نحبو بالبزاف هذايا. شحال بليزيوغ فوا وريتولكم هاد لو بان دمي هذايا. نقدروا نديرو بيهم دي توست، نديرو بيهم دي كروك مسيو. دونك سا بو سيرفير بوكو على ميزون. بصح ردوا بالكم كي تشريوه لازم تشوفوا الا ما فيهش هادوك لي بوين هذاك فيغ باسكو تاع الغمال. الوغ كي ماشي تروحوا تشريوه برك، كي تشريو شوفوا مليح لو باكي تاعكم. لي في dans quelques jours ان شاء الله راح ندير لكم لي كانيلوني. فوالا هادو شريت هكذايا، وشريت لي لازاني اللي يحبوا لي لازاني وكاع. انا هادو فريمون نحبهم. دونك جي اشتي هكذا زوج لي كانيلوني. فوالا سي ايطاليان. شريت هكذا زوج باش هكذاك واحد يكون شويه ما يخصش الحاجات في الدار. انا نحب ثاني هذا الطعام هذايا، الطعام تاع الزعتر. فوالا هذا الطعام تاع الزعتر هذايا صحي ويقدر ينفع في هذا الوقت هذا الشتوي اللي رانا فيه. البنات نضحككم شويه. طهوت اروما الله يتبعنا حتى للدار. شفناها كرهنا من الاروما. اروما في كل حومه دايره، واش يقولوا في كل منار في كل حومه دايره ما لباشوش. يا بابا وين نروحو نصيبوها؟ حتى رانا مرضنا ولينا نهترفوا به هذا الاروما هذه. هذا حكتني بس ما نقدرش نكمل. دونك انا جيم بيان سا، نحب هذه قهوه ماني على الجال، سورتو على الجال. سا مابيل لو كافي غرامير. فوالا لو كافي غرامير لي باكي تاعو جاي اون روج ماشي هكذايا. دونك هما جو كخوا كيزون ان بتي بو كوبيي. هنا قهوه ماني دورادو. بون انا نحبو هذا، نحبو باسكو يعجبني بزاف هاد لو بابي نتاعو. سي تري بو، سي تري بريزونطابل. هذايا سباغيتي يا سباغيتي. البنات لازمنا ما تنساوش باللي لازم الدار ما تخطاش من لي لانغين هادو، من هاد لي بات هادو اتونسيون سي با الجيريان. بالك تغلطوا، هادو ماهمش سي با دي بات تاع الجزائر، هادو سي دي بات ايطاليان. فوالا ايطاليان وايطاليان باسكو راه ديجا هنا مكتوب، شوفوا مكتوب باستا دي سمولا دي غرانو دوروج. شتو حتى الاسبانيول الطليان يعرفنا نهضروا. ديروا فيا كونفيونس وخاطيكم.
دونك فوالا هاد لي بانكين بعد انا باسكو بزاف مغلطين يغلطوا يحسبوا باللي تاعنا هنا ماشي تاعنا. جو كخوا كي il est fabriqué ici mais le propriétaire تاع هاد لوزين هذا سي ان ايطاليان. فوالا وما نقول لكمش سي لي ميور. Je fais pas de la publicité mais c'est les meilleures pâtes. Bravo Garrido. عندنا هدايا بيان سور. جي اشتي اوسي دو ري chez Rose. نسحقوا bon on mange pas beaucoup de riz حنا عندنا في الدار مي نسحقوا هكذا في الماكله هكذا كون سي جامي. دونك هذا سي ان ري اللي راه مفور. فوالا سي ان ري ايتوفي. نشريه دائما انا هدايا باش ما يجينيش واعر لا كويسون. كاش نهار ندير لكم الوصفات تاع الروز. سي دغول انا ندير لكم غير الوصفات اللي يعجبوني ماشي اللي يعجبوكم. اللي يخرجوا عليا نديرهم لي ما يعرفوش ما نديروهمش. انا باغ كونط صبت انا هذايا فريمون بصح حاجه هذا il m'a attiré l'attention تاعي جوستومون باش نوريه لكم. هذه حاجه ما فهمتهاش فريمون ما فهمتهاش. بون سا سي دو رابي. شوفوا مليح تبعوني مليح واش حنوري لكم انا. اسكو va bien. Bon, voilà, un râpé spécial cuisine. D'accord. Bon, نتوما كي تشريو تروحوا تشريو هكذا. اتونسيون كاين بزاف الناس ما يقراوش واش راهو مكتوب في ليتيكات تاع لو برودوي اللي نشريوه. انا حاجه خلعتني كي شفتو هو هذا حلال. هنا ما فهمتش علاش كتبوا حلال. اللي عنده تفسير ولا اللي عنده ماذا بكم ما تفسروها لي. فسروها لي يا خاوتي كاش امام ولا جو سي با باش تفهموني وعلاش حطوا لنا هذه. علاش حطوا حلال alors que nous sommes dans un pays musulman. On n'a pas besoin d'avoir le logo هذا هنايا. je sais pas pourquoi vraiment je sais pas pourquoi. جميع اللي يقرا هاد اللي يشوف هاد لا فيديو ويشوف هذا يدير لي تفسير. فرانشمون ما جي ريان كومبري. ما فهمتش مانيش عارفه شكون راح نسقسي علاش داروا لنا هاد لوغو هذا. علاش كتبوا حلال؟ نورمالمون بلا ما يكتبوا لنا حلال راهو حلال ا موان كيل اي امبورتي. ا موان كو هاد لو رابي هذايا il est importé, il est pas fait ici en Algérie. Donc je ne sais pas. انا نشوف هذا حلال في الخارج مي هنا جامي شفتو اول مره نشوف. بالك راهم بالك بلادنا راهي دارت الكره الارضيه. بالك الكره تاعنا الارضيه راهي دارت راهي دخلت لوروب. ما كان لا تروحوا لوروب راكم دخلتوا في هذا راكم دخلتوا لوروب. فوالا دونك سي سا سي هذا ça m'a impressionné. Voilà, donc j'étais des Florial, c'est de la margarine, c'est pas du beurre. باش نتفاهموا علينا باش نتفاهموا طيبيه وكان راني نغاول شويه باسكو كاينه وحده قدامي راهي تقلقت باسكو عندها القرايه. فوالا هنا عندي جاجتي لا مايزينا. دونك انا سي ان غران باكي سا بو سيرفير. قلت لكم هذاك ما نقربش ليكم بزاف. دونك فوالا هادي سي لا pour vos sauces et vos gâteaux. دونك سي تري بون. شوف هكذا ان باكي كبير هذايا باش نديرو فيه المأكولات وكاع ويشد ليه بالبزاف. يشد ليه plusieurs semaines si ce n'est pas plusieurs mois. عندي واحد لي غورمون هنايا في الدار. bon كانت كاينه نوتيلا. malheureusement j'ai pas acheté Nutella parce que le prix il est très élevé. Le prix est et c'est pas possible hein, c'est pas possible. هذه مستحيل هذه باش واحد يروح يشري un pot de Nutella qui est plus de 1000 dinars, hein, 1000 dinars. حنا في فرنسا نشريوها 5 euros كيكون un grand pot. C'est vrai quand on fait l'équivalent تاع le change ça peut être ça surtout que les frontières هم كامل مغلوقين. دونك بنتي العزيزه الحنونه نتاعي هذاك باش نسعى عويله وحده نفششها كيما نقدر. نقولها يا بنتي نفششك كيما نقدر جو بو با بلوس. دونك فوالا شريت لها هدايا. Je sais pas ce que c'est, ça c'est une pâte à tartiner, mais elle est très bonne, attention, hein, تحقروهاش. عندي ثانيك يا ودي كون نحكي لكم عندي ثانيك بنتي
ما تاكل والو. تشوفوا هذيك الماكولات اللي نطيبها كيلكو فوا سي بور ما توت سول، هي تاكل غير العدس. بنتي تموت على العدس، نديرو لها صباع نحا قريب نعصبه لها كاش نهار نديرو لها في كرطبها وتخرج بيه و جون سي ريان باسكو j'achète que ça, elle mange que العدس. جو سيباري تالمون معمره بلو فيغ حتى انا خفت منها كاش تعطيني دبزه تصراني. كاين هادو جادور سا فريمون جادور هادو ما نعرف ما كتبولناش حلال، نورمالمون يكتبولنا في كلش حلال باسكو راهي الدعوه راهي تخلطت هنا. فوالا جاب بيان هادو الرصاص هادو كلكو فوا انا ما نكتبش عليكم مع العشيه كي ما عنديش كاع واش نطيب نديرهم بلان، نديرهم هكذا سون صوص افيك دو بور نديرو ان بو د رابي اي جو مانج تري تري بيان. جادور سا، انا هادو نحبهم بزاف، ما بنتي تحبهم اي كومبري مون ماري تاني كيحبهم. دونك فوالا شوفوا العولة، شوفوا العولة تاع العدس حتى والله ما نكذب عليكم غير وليت ما نحبش كاع نطيبوا الريحه تاع وليت ما نحبهاش، حاشا لنا مال الحبيبه. فوالا العدس اي اونكور العدس اي توجور العدس البنتي. انا حنحل المخزن تاع العدس ولا نروح نسكن نسكنوا نسكنوا بلوزين تاع العدس وكنا تهنينا والله. اي اون بليس اتونسيون سي با دوني، سي با دوني راهم 24000 ولا شي با كوا، الوغ كو كان هذايا تاع القلالين الا تشفاو عليه دركا ولا تاع المرفين. اي وي بنتي ترفد ولا تحب تاكل الماكله تاع المرفين. وشيت يا ودي سكتوا برك ولا سكتوا برك ما نحكيش وخلاص. انا شي با فوا اشتي تو سا مي كوم جي اون في كي اكزيجونت في هاد الماكله نشريهم لها. ويا نعمه تاع ربي سبحانه. فوالا دونك هاو الطعام ثاني راني دايره مخزن تاع الطعام. قلت لكم انا نروح نسكن فلوزين تاع الطعام نسكن فلوزين تاع العدس، نروح نسكن فلوزين تاع البطاطا. كل يوم لازم وين نصيب لوزين نروح ثما نعيش باسكو جي ما في المونج كو سا كو سا كو سا كو سا. هذا الطعام ندير لها الطعام مي بالك وتغرطو هذيك الخضره راهي ما تاكلهاش، تاكلو لي هكداك بيض. فوالا سي فو سي دانك جي ريان كومبري جي با كومبري، ما فهمتش علاش تاكل هكذا. دونك هذا فوالا حطينا هنا سافور ماغريبي جو لام بيان هذا تاع الحاره. فوالا مي لو فيلم جو لام با نكذبش عليكم جي جامي في هذا لو فيلم هذاك الفيلم هذاك تاع الحاره. مي هادي دا باغ كونطخ إلي بون مي جو بريفير غاريدو. جو كخوا غاريدو راه يخدم نو ماشي غاريدو بن عمور. فوالا بن عمور راهم هنايا سيون دوبل ما نوريلكمش كاع باسكو لو سكر على بالكم علاش المعلمه تاعي باسكو تاكل الطعام بالعدس، تاكل الطعام بالسكر. فوالا السكر ثاني كان حنعيش عند السكركريه عند صحاب السكر هذو لازم يديروا لي اون شومبر باش نعيش معاهم. فوالا ولا نديها هي تعيش معاهم انا ما نعيش معاهم. فوالا ما جام بيان هاد باغ كونطخ هاد لي باكي جو سي تري براتيك على هاد لو بوشون هذايا فريمون تري براتيك. فوالا جي اشتي سا اوسي هذا رايح يبقى لي رايح يشد لي. شوفوا المسقطه تاعي باش تاكل. فوالا هادو اي سون باغ كونطخ اي سون فريمون اي سون ابوردابل كيما هادو مي تالمون صغير هاد لو غولي حتى وين ما يكفيش. فوالا حتى انا ندخل لي على شومبر تحاسب وخلاص. روحي زيدي هبطي شري، روحي زيدي هبطي شري، روحي زيدي هبطي شري. سي بون بخا جي في تري غورموند تري غورموند. ما مونج با سا. قلت لكم واحد النهار بلي انا ما ناكلش هادو دونك سي بوغ هاد. فوالا كاين هذا باغ كونط ماكسون هذايا سي تري بون سي تري بون مي سي با بور موا فيغوري فو ماشي ليا باش تشوفوا واحد اللي عنده دراري واش يضحي نضحي كاع عليهم. اي على فان اون سي با من بعد في لافا ماناش عارفين كيفاش رايحه تكوننا باسكو ما جوين اكسبيريونس جي تري تري غروند اكسبيريونس. ربيت دراري اللي ما كانوش ولادي وداروا عليا كاش نهار نقعد معكم نحكم كرسي ونحكي لكم حياتي بالتفصيل من الاول حتى التالي. دونك هي المونج سا باسكو ما كاش بزاف ما كاش دركا
elle mange pas de chocolat ماهيش تاكل الشوكولا تاع فرنسا قطعناها عليها ماشي حنا الطيارات كاع تقطعتها كيما ميلكا تو سا لا دور ميلكا و لي كيندر فوالا بالك شريت لها واحد كيندر كلاتو تمتم فوالا خلعتني فريمون خلعت جيت نحوس عليه ما صفوش انا جيم بيان صا هذا سي بور ما باغ كونطخ هي ما تعرفوش سي لو بان ديبيس تبعوا غير بالعقل هذا الفيديو باسكو سا فا فوز انتريسي و ضحككم شويه وتتفكروا فوالا اسكو تتفكروا لو بان ديبيس اي وي سا سيتي دون لو طون حنا كنا ناكلو بزاف هذا كي كنا صغار كان كاين اغوغو مي والله العظيم سي مانون كو جو لي اشتي ندوقو نشوف اسكو سي لو ميم غو تاع نوتر طون سيتي دون لي اني 70 et tout ça donc نشوف اسكو il a le même goût ou là c'est pas pareil je ne sais pas. أنا راهم 12 tranches. Là, je vais me régaler par contre. Je vais vraiment me régaler. هذا نحبو بالبزاف لو بان ديبيس. بنتي ما تحبوش ها. Alors rien à voir avec ça. راهي هنا السلعة هادي راهي مقسومة زوج عباد. ثالث مزيانة وجانا. فوالا. هذا بنتي ما تحبوش. C'est les en tous les cas راهم كاينين ils sont en train de fabriquer راهي بكري حنا ما كناش نصيبو كاع هاد الشوكولا راهي كاينه en ce moment c'est vrai انا ما نكذبش عليكم le meilleur chocolat du monde c'est le chocolat suisse من غير لو شوكولا سويس ما كاش بون الحمد لله راهم يخدموا هنايا باسكو malheureusement il y a des gens qui ont pas les moyens ولا ما ينجموش ياكلوا هذاك الشوكولا تو سا تاع الخارج donc داروا لهم هذا سي ديجا با مال فوالا ça a l'air bon après on va le goûter je vais voir moi j'ai pas goûté ça درك نشوفوا راهم les prix sont abordables هنا الحمد لله je crois هذا لو باك هذايا il fait 19 000 voilà il fait 19 000 non بعد صبناها c'était il était en promo كان en promo je crois il faisait 16 ou 16 000 je crois je t'avais dit regarde il est en promo كان 16 000 هنا il fait 19 000 mais c'est très bon pour le goûter voilà c'est très très bon surtout واحد راجل يشوف télévision il mangeait chocolat je vous dis pas ça donne de l'énergie hein. Par contre هذه c'est pour moi voilà شوفوا تجي حنا تجي حنا ماشي باسكو تجي حنا لا حاشا ليك لورانج راهي ما كاش هذيك تاع لا كونفيتور اللي كنا نديروها بكري كانت لورانج كبيره بالبزاف كنا نحيو غير هذيك لا بو تاعها وتبقى هذيك تاع الداخل فريمون كانت كاينه واحد لي زورانج انتروفابل بور لو مومون اللي باش نديرو بهم المعجون كاين ناس راهم يديروا المعجون j'aime pas ça هذا تاع لي مارميلاد تو سا حنا كان برج واحد تاع حبه تاع تشينا سيتي بو في الفوارات تو سا كانت تشينا غوغو اي بورتون il exportait les oranges à l'étranger كانت تشينا تاعنا معروفه في الخارج y compris en France bon je parle de la France par contre les autres pays كيما l'Espagne وكاع ما عندهم كانت معروفه بالبزاف تشينا تاعنا هذاك الوقت وكان الخير انا كان خويا ربي يذكره بالخير هو كان يجيب هنا كان يجيب لنا بلي كاس وكانت تيما دير هذاك المعجون واش نقول لكم هذيك البنه وهذيك لا كولور هذيك كان bon je peux pas revenir en arrière parce que ça fait mal au cœur donc انايا je prends هذايا على جال نحب انا la confiture d'orange mais quand même il est pas mal c'est très bon et surtout que c'est les pots ils sont en verre donc واحد ما il risque pas d'être malade بنات هنايا ثاني bon la moutarde انا ما تخطينيش من لا تابل vraiment ça c'est forte de Dijon نعرفوا بلي la moutarde de Dijon c'est la meilleure moutarde et quand on mange cette moutarde là la moutarde si elle monte pas au nez c'est pas une moutarde voilà moi j'aime bien ça c'est ناكلها نديرها في presque في les plats تاعي كامل y compris sur la table نروحو vite fait باش ما نطولش عليكم انا جي توجور هاد لو بوكال هذا البنات راهو بروموسيون راهو يدير 24000 سي با شير بارابور لي راهم هذوك الكبار وكاع دا جولد تو سا دونك هذا نسكافي كلاسيك
طهيت الفات كتمين il est toujours dans mon garde-manger qui ما طيبش قهوة وكامل je le prends c'est très facile et c'est très c'est économique. Par contre هذا تاع المشماش هي تخير لي هذا فوالا انا هذا جو في كوم سا باسكو هذا تاع بنتي هي تحب هذا ميم كون جو لي اشيت علي بوكال تقول لي لا لا ما ماشي لي هذا دونك هي جو لي اشيت سا باش تاكلوا معنا بيسكوت اي تو سا على بالكم الدراري قراب اي تو سا دونك هاد لي سكري سا لور دون دو لينيرجي وكامل اي باش تحبوا بالسيف علينا نشريو لهم بالسيف علينا ما كاش شكون يشيلهم من غيرنا حنايا اون سو بريف كيلكو فوا بور نو زونفون فوالا هذا شيت هذايا نقاوس بور ما في وكاين بزاف دوك يشوفوا نقاوس يتفكروا ضحكي على بالي راكي تضحكي راهي تشوف راهي تضحك اوكي جيسبر كو tu as compris ما شريه منا فوالا دونك هذا هو المعجون تاعها et sans oublier bien sûr qu'on a faut blé المعجون تاع لي زابريكو il est très très bon mais par contre هذا تاع لي بوات انا شويه ما يعمرليش العين. On va bientôt finir. Voilà, j'ai acheté la purée هذه j'aime bien, moi j'aime bien manger la purée. بنتي ما تحبهاش انا نحبها ça m'évite quelquefois واحد يكون عيان ولا مشغول ولا je sais pas quelquefois on est en cours d'argent ça arrive hein la fin du mois tout ça donc انا هذه نحبها je l'accompagne avec quelque chose هكذا des petites viandes ولا حاجه c'est très très bon moi j'aime bien mais bon حنا هذه c'est la pomme d'or c'est pas mousseline parce que mousseline quand تجي ومن بعد je crois ما كاش bon je sais pas هذه on verra quel goût elle va nous donner. نحب انا هذا ثاني j'ai acheté le maïs باش نديرو في السلاد voilà c'est moi j'aime bien ça tu vois mia j'en sais rien je sais pas où mais c'est très très bon moi quand je le rajoute هكذا في السلاد ولا في les hors d'œuvre super bon هذه تشد لي attention تشد لي peut-être un mois parce que je mets pas beaucoup. هذه حبينا في الشهور شينا على الاناناس voilà شينا un jus c'est des tranches voilà c'est tranches d'ananas j'en sais rien تاني كذا ما باش كتبوش حلال c'est en anglais je crois ou j'en sais rien je crois que c'est en anglais حلال ما كاش اصابع واش راهم داروا لنا فيه لداخل المهم كيما نشوفوش ناكلو وربي غفور رحيم اوكي ما ننساوش اللي كانوا يجيبوا لنا لا فيوند تاع لو بريزيل on n'oubliera jamais ça نها ماكلينا منها ان شاء الله ربي يسمح لهم فوالا دونك هذه aussi moi j'aime bien ça c'est ma fille هذه من ليطالاج رفدتها درتها لي داخل le chariot pour ne pas aller trop جو سي لا فيديو راهي طويله شويه ما معليش شوفوها حتى الاخر باش تجيبوا الوقت وهنا ندخلوا في لو دومين تاع لي برودوي ميناجي تو سا هذا جامي سييتو والله جامي سييتو دونك جو في فوار كاسكو سا دون دونك هنا سي سواليس ماء اي كور سي سافون ليكيد بصح انا ما فهمتش على كتبوا ماء اي كور دونك جون سي ريان جو سي با لا زادو كور parce que moi je pense que corps wahdo et main wahdo. Bref, 2 en 1, là je sais pas ce que c'est. Alors 2 en 1, ça c'est menthe, c'est pas le goût, hein. L'odeur de la menthe, t'as nana. Voilà, je l'ai acheté, après je vais voir ce que c'est, qu'est-ce que ça va donner. Pour laver la vaisselle, je l'ai jamais essayé, donc on essayer, on chauffe. Bon, ولاو شوفوا كيفاش ولات الكوميرس ولاو يديروا لنا الكوميرس دونك دون chaque produit ولا يديروا لنا le virus et c'est normal pour vendre leurs marchandises. Bon, est-ce que entre nous que هذا رايحين نحي الفيروس؟ Non, malheureusement, ça c'est juste pour attirer les gens. Moi j'ai pas vu ça, ما نكذبش عليكم ماشي هذا اللي جبدني mais شفت هذا le nom j'ai dit tiens surtout هذاك c'est transparent tout ça عجبني. Voilà, c'est tout.
باش نزيد لكم اللي قلت لكم بلي انا نحب بزاف هاد طوماطيش جامبو، جلام بيان الي فريمون بون. اي بي كي نفتحوها من هنايا، كي نفتحوها هنا نفتحها لكم بسم الله. وي فوالا. ما كاش كالكو فوا سي بان كوفركل هنا، هذه راهي ما فيهاش لو كوفركل فوالا. حشمتني هاد لا بواط، المهم معليش باسكو كالكو فوا جو تروف ان كوفركل. دونك هذه الي تري بون، انا نحبها انا هذه جامبو الي سوبر بون. لي في باش كنت رايحه نوريها لكم توت اون ترافايون، كنت رايحه ندير لكم كي ندير هذوك لي فيديو تاع لا روتين، مي بون راني ما درتهاش، كي ندير لكم نوريها لكم. دونك هادو لي في اي سون فريمون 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 هايلين. هادو سي دي هاد الحجر هذا و بيان سي دي جو سي ريان سكو سي بون سي دي سي étranger ça l'étranger voilà. Je ne sais même pas ce que c'est, hein. Bon, c'est des blocs. Ah oui, voilà, c'est des blocs. نديروهم داخل لاشاس دو، مي فريمون يعطيو يديزانفيكت حاشاكم حاجه قدركم لي تواليت، ويعطيو واحد لودور فريمون هايله داخل لي تواليت. بون كاين هذا، كاين هذاك لو بلو اوسيان، كاين بليزيور. موا جيم بيان سا. يديروا الزوج 30,000 البنات. انسى نقولكم واحد الحاجه، رايحه لحاله تغلى وتغلى وتغلى بالبزاف. رايحين يزيدوا في كلش ليكتروميناجي، رايحين يزيدوا فيه في شاك برودوي اللي كان يتباع 1 مليون 1 مليون 5 رايح تشريوها ب 2 مليون. المعاناه رايحين يزيدوا فيهم كل حاجه، راهم رايحين يزيدوا فيها، مام زادوا ديجا بالبزاف البنات. اخيرا ديجا نعيد بالهضره نقول لكم صحيتو كي راكم شفتوا هذا الفيديو حتى الاخر. نقول لكم يعطيكم الصحه، ربي يجازيكم بخير، وان شاء الله ربي يرزقكم كما رزقني، وربي ان شاء الله يعمر داركم كما عمر داري. البنات قولوا امين، وربي يحفظكم ويستركم، والشده في ربي ماشي شده في العبد. يا البنات يا الحرين يا الحرات، نقول لكم بقى على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى، وخليتكم في امان الله.